السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ بعدا واحد الموديل غادي نشاركو معكم ان شاء الله يفيدكم. غير بغيت نقول لكم واحد الحاجه، بعض المرات كيكونوا يدي موسخين. الا بعض المرات كاين شي فيديوهات، واحد السيدة كانت قالتها ليا وكنت باغا نهضر في هذا الموضوع. المهم راه غير الا مثلا بعض الخطرات، دابا هاد الثوب ما كيطلقش، بعض المرات كنكون خدامه في ثوب كيطلق، كيكون كيكحل يدي، وحتى هنايا بعض المرات. دابا هاد الثوب هذا ما كيطلقش، ولكن هاد الكحوليه هادي هي نوريكم كيفاش كتمسح وداكشي. راه كتمسح هادي، راه كلها كانت حمراء وكانت حمراء كامله، كان واحد الثوب حمر كان كيطلق. المهم راه غير سميتو، ماشي شي حاجه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. دائما بقاو تصليو على النبي راه مزيان، واستغفروا اللي عنده شي مشاكل، اللي عنده شي حاجه، الله يسهل عليكم، دائما الاستغفار. المهم غادي نشرح لكم في هذا الكحل، ولكن ملي نبغي ندير ال gris، انا راه ساليت الخدمه، بقات عندي هنا غير واحد ال taille هي اللي بقات عندي، وانا نتفكر قلت هذا بزاف كيكون عند الناس فيهم مشاكل. المهم هانتوما، هذا راه غير col عادي، هانتوما col عادي. هادي كاينه واحد الطريقة كيديروها في تيك توك، وهذا ما غاديش نديرها لكم، هذيك ماشي ديال الخدمه، يعني اللي باغا تخدمي بياسه. انا نوريكم الطريقة دابا ديال الخدمة ديال الزربه، يعني هاد الطريقة ديال انا غادي نشرحها لكم باش تفهموها، غتكونوا شفتوها، الا ما شفتوهاش غير قلبوا في الانترنت تلقاوها، ولا ما نديرها لكم. هاد الطريقة ديال بحال ما هكا كديروا زعما هادي بحال ما هكا، كتكرانيوها وعاد كتقلبوا بحال ما هكا وكترجعوا زعما هادو كيتخدموا من الداخل. لا، هذيك غير الا كانت شي بياسه وحده ولا شي وحده كتعلم صافي، اما يعني خدمة كثيرة ما غاديش تسلك فيها. هادشي اللي كاين. المهم وضحت لكم هاد الفكرة ديال يدي ملي كتكون موسخه. هذا سباط fourchette من الاحسن تخدموا به. يا كاين اللي هو كيفرض عليا كيقول لي ديري سباط نص، ها هو سباط نص. راه شاركت معكم سباط نص شحال من مره، كاين اللي يمني وكاين اللي يسري. هذا علاش؟ هذا باش زوين، انا نقول لكم باش زوين، زوين حتى ال client باش يعرفوا هذا زوين في الخدمه، حيت مني بحال ما هكا كتكون السلسلة وكندير تعاويده، هي راه تقريبا بحال سباط نص، هي فايتها بشويه، فهمتوا؟ هاد السلسلة ملي كنديروا لها تعاويده كتبقى تمشي وتجي ما كتوقفش. اما سباط نص بحال هادي ديال الحديد، بحال ما هادي النقريه، هادو ضروري ديروا لها هاد الصباط. الا درتي لها صباط نص كتبقى تشد، يعني client كيبغي يلبسها كتشد. المهم انا شرحت لكم هادي، غادي نوريكم دابا الطريقة ديال الخدمة اللي كتجي ساهله في هذا الموديل هذا ديال النص ديال الخدمه. هانتوما كتشدوا ال devant والظهر، كتركبوهم les épaules، ها هما عاديين. بعض المرات كيقول لي شي واحد ما شرحتيش لنا مزيان. ها هما الكتف، ها هو الكتف عادي، هنا الكتف عادي، كتجيو كتلصقوا هاد ال col في السورجه. اغلبية عارف كيفاش كيلصق، غنعاود نشرح لكم في ال gris. المهم هذا راه طويل، ها ما فيه حتى دوره لا حتى حاجه، طويل. الا بغيتو العبارات ديال هادشي نعطيه لكم، ما كاين حتى مشكل. المهم كتشدو بحال ما هكا ال col، هادي راه عندها شحال من طريقه، كاينه بال garniture، ولكن هادي ما خرجتش ليا في الماطله ال garniture، اصلا client باغي هاد الموديل. المهم كتشدو بحال ما هكا، هانتوما كديروا النص، كتغلبوا واحد شوية، كديروا بحال ما هكا، شفتوا؟ كديروا النص. هذه هي الطريقة باش تخدموا ساهله. هانتوما دائما السلسلة الوجه على الوجه، يعني هذا وجه السلسلة على وجه الثوب عادي. كتجيو هنا دائما هذه باش تجيكم فينيا كديروها على الظهر، دائما هذه باش تجيكم فينيا. كنضرب يدي كنضرب هاد الكاميرا كتبقى تحرك. هذه باش تجيكم فينيا كديروا لها بحال هكا على الوجه، يعني دابا هذا راه تولي ظهر هنايا، دابا هذا الوجه وهذا الظهر، يعني دائما تجيبوها عندكم بحال ها هي الكرانه هنا تحطوها بحال ما هكا كتخدموا. بغيتو تكرانيو كرانيو، ما بغيتوش كتخدموا عادي بحال هكا صافي. كتجيو لهنايا، هنايا هما شفتوا عندي انا بحال دابا هادي ياك، غنشد العبار بحال ما هكا، وهذا هاد السلسلة تكون مغلبه على هادي، يعني منين ندير انا بحال هكا ما يبقاش يبان الثوب، حيت هادشي غيبان في ظهر ال pièce، هادشي تخبى. السلسلة ديما على الفوق بحال ما هكا شفتوا. دابا انا غنشد العبار هادي بحال ما هكا، هي جاتني هادي واسعة بزاف، تقدروا تدخلوا فيها من هنا، ولكن انا ما ندخلش فيها. غتمشيو حتى لهنا وبحال غتخرجوا في ال zéro. ها انا راه غادية نخرج في ال zéro، راه انا هنا من هنا كنشوف شفتوا هنا، حيت هادي جاتني هاد الفتحة مفتوحة بزاف، هادي غتهرس ليا البرا. كنجي بحال ما هكا، هاد الفتحة كندفعها بحال هكا. باش نفيلميها. شفتوا ثلاثة الغرزات ما تفوتوهمش، يعني بحال كنجمعوا هذيك البلاصة الواسعة بحال ما هكا. صافي كنضرب التليفون انا بيدي هنا، حيت انا هذيك درتها شوية غادي نشرب هذه شوية. هانتوما هنايا عندكم واحد الطريقة. انا بعض المرات انا راه تنخدم معها بحال ما هكا كتجيني مزيان. المهم هنايا تقدروا ديروا بحال ما هكا، تراسيوها ياك، تراسيو هادي باش تجي هادي زعما تحطوه هنايا على ال traçage بحال ما هكا تجي مزيان. شاركت معكم شحال هادي انا في فيديوهات اخرى، تقدروا ديروا ليها بحال ما كرانيو، يعني هاد الكرانه هادي تتجي مع هادي صافي باش تشدوا العبار. وديما كما قلت لكم هادي تكون بحالكم مغطيه، ماشي تكون دايرة هكا هادشي يبان الثوب ما يبانش، حيت هذا يبقى هو الوجه، غيبقى هذا هو الوجه ديال البياسه من الداخل. بحال هكا او تاخذوا العلامة ديروها معاها بحال هكا. هادي ها هي الكرانه درتها، غير انا غادي نتني بحال ما هكا باش نخرج في هاد العلامة اللي درت بحال ما هكا. هنا تقدروا ديروا لا rythme مع كاين واحد الغلط تقدروا ما ديروهاش. صافي هنا ملي كتقلبوا كتشوفوا بحال دابا انا هادي ها هي جاتني هنايا عوجه، مع كنشرح لكم ما مركزش فيها مزيان، جاتني عوجه غادي نقاد هادي. دابا جاتني عوجه ياك، غادي نرجعوا نشوفوا علاش جات عوجه. يعني هانتوما شوفوا انا نوريكم ال défaut كيفاش. هانتوما شوفوا ها العلامة اللي درت وشوفوا الخياطة فين خاصني انا هادي نديرها فوق هادي. هذاك الشيء علاش هادي جات دابا وحده هابطة على الاخرى. هنا فين كاينه العلامة الحقيقية اللي درت انا، كون درتها من جهة العلامة غادي مزيان، فهمتوا؟ انا غير دابا باش نشرح لكم وصافي. هادي ها الخياطة ها العلامة، خاص تكون الخياطة مع العلامة، واخا يكون الثوب مثلا كيتيري اولا ما كيتيريش ماشي مشكل، فهمتوا؟ المهم راه العلامة غتكون هي هذه. هنا غتقادوها، شفتوا الا تحلات هذه شوية راه غتبان لكم بحال هكا، غادي تقادوها. يعني ما تحتاجوش شي حاجة كثيرة. هانتوما ها العلامة ها الخياطة خاصها تكون حداها، صافي غتجيكم مزيانه. من الاحسن تكونتروليو راسكم. هانتوما صافي كتخدموها كتقلبوها، صافي هي ولات مقاده، يعني كتقادوها بحال هكا صافي. كديروا بحال هكا كتحلوها وكديروا هذه طرف، كتعاودوا ترجعوا بحال هكا وكتخيطوا بنفس الباط. هنا راه كاين واحد الحديدة راه كنمسها بيدي باش ما نهرش البرة. صافي كتوصلوا حتى لهنا كديروا la rythme صافي وتقلبوا، حيت باقي نكونتروليو الجهة الاخرى حتى هي نفس الشكل بحال ما هكا. وهادشي راه كنخدمو انا بالزربه دغيا ما كيكونش عندي الروتوش، حيت ملي كتولف واحد الحاجة صافي ما كيبقاش الروتوش. هنا عاوتاني كنمس انا الحديدة بيدي صافي كنقلب ضروري. وهاد المرحلة كنبغي نديرها لراسي باش ضروري نعرف ال défaut انا منين كاين. هانتوما ها هي السلسلة ملي ندير التعاويده غتجي مزيانه. علاش؟ حيت عندي هادو عبارة واحدة هما باينين، ماشي شي وحده طالعه وحده هابطة، لا من هادو راه مقادين. ومن هنا ها هي كيفاش كتجي، شفتوها؟ من هنا غندير عليها التعاويده غتجي مزيانه. ملي نبغي انا دابا حيت عندي بزاف كنبقى نخدم بالصباط بهذا fourchette حتى كنسالي عاد كنبدل الصباط كندير هذا. شفتوا؟ شاركت معكم شحال مرة في فيديوهات. هذا كنديرو صافي وكنتهنى، يعني كنبقى ندير التعاويده. غنبدا معكم واحدة اخرى. هانتوما هادي اللي خدمت، نتوما ها هي واحدة اخرى من هذوك الاولين اللي خدمت حتى هي. هانتوما ضروري كنكونترولي عادة. هانتوما شفتوا الخدمة كيفاش كتجي هادي مع هادي وهادي ضروري. وهنايا راه عندكم هنا هاد العلامة هاد الحديدة راه حتى هي كنعلم بها. ملي كتشوفوني كنحط يدي هنايا يعني هادي راه عندها العلامة، هادي هي اللي كتكون مشكلة، خاص ضروري تركزوا فيها باش تجي مقاده. نخدم واحدة اخرى، يعني شوية غنخدمها تبان لكم كيفاش بالزربه شوية، ما نقدرش نزرب بزاف مع التليفون هذا باش كنطيحو. ضروري تكرانيو، حاولوا تكرانيو راسكم، حيت الا ما كرانيتوش راسكم واخا تكون عندكم الدريات، الا شي وحده اللي كانت مدربه على هذه. صافي هانتوما هنا بغيتو ديروا لا راكم ديروها، ما بغيتوش ماشي مشكل حيت كنعاودو عليها. شفتوا هنا كندير هذه هي الاولى. صافي كنشد العبار هنا كنشوف هادشي راه دغيا، راه ماشي شي حاجة واعرة، ما تجبدوش الثوب، خدموا عادي. هانتوما شفتوا هنا ركزوا، هنا خاص هذه حتى هي تكون قاده. هانتوما شوفوا هنا، وإلا تقطع لك الخيط عاودي، حيت هنا راه مهم خصو يبقى مشدود. هانتوما شوفوا نزيد وحده صافي، تكونوا كتحكموا في الماكينة. صافي وصباعك راه كيخدامه، شفتوا. صافي دابا انا هادي راه تنخدمها direct، ولكن نتوما معكم انا غادي نطراسيها باش تشوف. هانتوما يعني صباعك ضروري تخدمي. شفتوا هادي راه ما طلقتهاش، ولكن ضروري تركزوا، واخا ما تطلقوهاش تقدر تهرب لكم. شفتوا كيفاش كنخدمها انا، دي ماشي مشكل. قلبوا، ضروري تقلبوا. هانتوما هذه هي جات مزيانه بحال هكا تعاويده. راه انا حاطه هنايا صبعي الحديدة، راه الا درتو عليها نخدم هذه كنحطها، ندير هذه نسالي غنكونطون سيري جوج بجوج. هنا ديما انا راه حاطه يدي على داك الحديدة، حيت لما حطيتش يدي عاوتاني حتى شي نهار نخدم معكم ديك اللي بلا حديده ونوريها لكم. هانتوما دابا ضروري نقاد هذه شوية جات طالعه هنا ماشي مشكل. هادي شو كتجي بحال صافي كتبقاو خدامين. وهادي نسيت ما وريتهاش لكم، هادي تيكون قصيرة انا غنقلبها لكم هنا باش تشوفوها كيفاش كتجي. هانتوما هاد النقطة اللي حطيت هنا، وهاد النقطة هي عطاتني هاد المربع هذا. شفتوا هانتوما البياسه كتكون بحال ما هكا كتحل في الماطله. هانتوما شفتوا، واخا ما يبانش لكم الكحل دابا ندير لكم الكري. شفتوا نتوما ملي كتجيو بلا ما ديروا ديك الفتحة ديالها وها، لان بحال كتشرشم البياسه، لا ديروا هي نقطة وثلاثة les points ونقطة وطلعوا نتوما اللي كتربعوها بيديكم. شفتوا حيت علاش انا الا كرانيت ودرت هادي بحال البياسه كتشرشم، لا هادي كتبقى شاده مزيان. هانتوما دابا مع التعاويده راه غتجي هادي، مني نبغي ندير التعاويده راه غادي نوريكم.